قلت لك ان شاء الله راه فارس الاحلام ديالك راه جاي عندك، صبري على خويستك. شحال في عمرك؟ انا صابره خويا، وحق الله العظيم وخا يكون تيبيع النعناع ما ماشي نفرطش ولد مشكل، حنا بلادي. غنجيبوه لك كيزرعو. اه. غنجيبو لك كيزرع النعناع. مزوجه بمصري بحال اللي المغاربة هنايا كاع ما رجال. ما فيهاش. وتنقلبوا عليه، وتنقلبوا عليه دابا الدواء ما لقيناش. شوفي شوفي انت غير الطريقة ديال الهضرة ديالك كي دايرة، كيفاش بغيتي تتلقيها، واخا تلقايه غيتلت لك. علاش؟ بحال عمرو زكي نهار باينة عبيطه باينة. شوية وصافي، ما كاين والو. شحال في عمرك بنتي؟ عندي با عندي 47. كي دايرة الرعوانيه بخير؟ مالك اخويا؟ انا رعوانيه. انا فرعون، انا فرعون، انا انت انا انا فرعون من فرعنك؟ اللي ال masque اللي لابس تاع الاخطبوط ولا ديال سبايدر؟ لا لا، ديال الخفاش، ديال الخفاش. كي دايرة انت؟ الخفاش. حنا ناقصين خفافيش، ما عندنا خفافيش. ما عندنا في فالونسيا. رحنا في المغرب. فين عايشه انت؟ عايشه فين عايش انت؟ عايشه انا. انايا عايش في سلا الجديده. اه سلا. اه. انا سلا القديمة. اه والله الا دمك خفيف بالله. وانت اكتر. متبع افلام مصرية، كتبعي مسلسلات تركيه ومصريه؟ لا خايم. ولكن علاش كتهضري بلغتهم كتقنيها؟ كنت عايشه هناك. في مصر في عهد السادات؟ لا، في عهد حسني مبارك. ما عارف كانتش عارف الرئيس شكون، كانت غادي على اهداف اخرى. كان حسني مبارك. اه. ديك الساعة راه كانت روينه في مصر ديك الساعة. كانت ايام زوينة، حق الله ما افتراو عليك بحال القذافي تمشاو فين يمشيو. وديك الساعة كنتي تنتقلي للدول الخليجية، علاش رجعتي؟ بحال عمر النجدي، حيت عمر النجدي تا هو راه كان تما فاش ناض الثورة هرب، فكون مشى للدول الخليجية كان غيدبر على راسو كره في راسو تما كيموتوا بالضحك. فهمتي؟ كنتي من مصر كنتي تزبقي للكويت قريبه الحدود. وراك مقندلة على عيني يا خويا. والله العظيم. مزوجة بالمصري ابن الكلب. مزوجة بمصري بحال اللي المغاربة هنايا كاع ما رجال. وتنقلبوا عليه، وتنقلبوا عليه دابا الدواء ما لقيناش. شوفي شوفي انت غير الطريقة ديال الهضرة ديالك كي دايرة، كيفاش بغيتي تتلقيها، واخا تلقايه غيتلت لك. علاش؟ بحال عمرو زكي نهار جا الراجا وشاف التسيير خايب. شنو؟ قلت لك ان شاء الله راه فارس الاحلام ديالك راه جاي عندك، صبري على خويستك. شحال في عمرك؟ انا صابره خويا، وحق الله العظيم وخا يكون تيبيع النعناع ماشي مشكل، حنا غنجيبوه لك كيزرعو. اه. غنجيبوه لك كيزرع النعناع. والله تيزرع النعناع. كيزرعو، عنده عشيشه، وغتدخلي تيويه تباتي تيويه في عشيشه، غتبقاو في عشيشه. هو انا لا قبلتي عليا وخايب، انا جيتك من الاخر، انا دابا جيتك من الاخر. الحمد لله خويا. انا اقسم لك يمينا، شوفي حتى الله عز وجل عنده حكمه في هادشي، حيت انا كنت معصب اليوم. دخل حاشاك واحد الحمار، دخل عندي الزريبه، دخل كلا ليا شي 15 كيلو ديال النعناع، انا كنزرعو وكيجيو عندي السواقة نبيع ليهم. وعايش غير راسي. ايوا. وعندي دار كبيرة، appartement فيها التلفازه، فيها حمام، الصونا، الويفي، ومجوج، وباغي نزيد مرة اخرى. الا بغيتي تزيدي معايا تما ليه تزيدي المرة الاخرى راه قابله، تاهي دبرت لها من ازار، بلا صداق بلا والو. بلا صداق ما تصدقيش. علاش دابا انا الصداق عندي هو انا صدقتك بانك انت ما غادا تخونينيش وغادا تكوني وفيه للجواز ديالنا وتكوني مقده بالجواز ديالنا وتربي لي العيال احسن تربيه. هذا هو الصداق، كنصدقك بانك غديري هذا الشيء. والصداق عند الراجل هو المراة تصدقوا، حتى الراجل خاصو ياخذ الصداق من عند المراة. هو تصدقوا بانه ما غيخونهاش، بانه غيكون رب بيت ممتاز، هذا هو الصداق. اما باش تجي نعطيك انت، علاش نعطيك ونمشي نعطي انا هذيك فلوس اللي نعطيك في الصداق نمشي نحرق به، وهذوك فلوس اللي نعطيك في الصداق نفرشوا بهم، يكون فيها شي فصل نفرشوا بهم الدار، ناخذوا بهم دار appartement صغيرة نعيشوا انا وليداتنا. علاش؟ شحال انت باغا في الصداق بالسلامة؟ انا ما تنتشرطش اخويا، شنو نتشرط؟ نبيع راسي. ما تشرطيش انت libre، فهمت؟ المهم انا راه قلت لك غتعطيني ال numéro ديالك، غتعطيني ال numéro ديالك. شوفي كتافي قداش. انا باغا راجل ونص، ولكن راجل اقسم بالله العلي العظيم. انا المراة الاولى ماشي غير جات وقالت لي الى سر تزوج، قهرتها. انا قهرتها، ومني جيت قلت لها راه قهرتك، انا راه باغي نرفس. حيت كنبغي ناكل بزاف الماكله، هي كطيب ليا مثلا طاجين جوج، انا كنبغي نرفس مثلا، كنطيب كنضبرها في يديها، ما كتبقاش كاع طيبها. مني جيت دويت معاك، لا دابا يدك كيطيبوا بالطياب، قلت لها خليني نشوف، هي تقول لي سير نيت عندك الحق، قالت لي صافي. هي قابله، هي من تطوان، تطوانيه. ولكن انا عندي شرط واحد، نشوف وجهك. اييه، حتى انا عندي شرط واحد. هو ما تشوفيش وجهي. خلاتها القهيوه، غنفاجئك، غنجيك لابس قميجه حمراء. شوفي هاكي، شوفي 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 شوفها من هنا تعرفي شي الدري تعرفيها من هنا، شوف من هادي تعرفيه لا واش زوين ولا خايب. باش بنت كي جيت؟ ما واشم ما والو. خلي ديك العقلية ديال ما غندخلش الجنة غنتواشم، لا حنا كندويو على واحد الجمال، الهيئة كتكون هنا كيبان لك الدري. لا انا شوف، انا ما تيهمنيش جمال الراجل، انت ما تنحملوش، انا كراجلي انيق وجميل اجمل خلق الله. هادشي الشيء اللي بغا، الا بغيتي الاناقة حنا موالاوش. اخبارك انا جدي هو اللي دخل الكوستيمات المغرب. ولكن تيدابز معايا على المراية. واسمع صاحبي انا خليني نهضر. شوفي شي باسو، تعرفي تيبينك تفرجي في الدوزيم، تعرفي باسو؟ ها؟ باسو باسو مين؟ الصحراوي اللي تيمثل. الكوميدي، مالو؟ الكوميدي كنشبه ليه. كان بعض المرات كنمشي جامع هنا كيبداو يتصوروا معايا الناس، كيقول لي سي باسو سي باسو، كنشبه لباسو. اش بان لك؟ لا الله عمر لا سلعه، انا تيحمقني داك اللون انا، ولكن صافي انا لا اللون دابا هي دي بايدن، ولكن وجهي كحل وشعري كرب. لا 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 تتكذب. والله ما كنكذب، راه سبحان الله. شوفي وقول لي سبحان الله. سبحان الله. نقول لك علاش؟ علاش؟ حيت مني كنكون كنقص في النعناع كندير واحد الماسك، عند واحد الريحة كنرشها في الشمس صافي، كنلبس حوايج ديال كذا وكنبقى وانا متحال من وجهي في الشمس وشعري كراد مع ديك الريحة ديال الرشاشه صافي، وليت بحال باسو، ولكن من التحت بحال سعد المجرد، وجهي بحال باسو من تحت. كنضحكوش بنتي، هذه راه مفاوضات وجاريه وتقدر تاخذ منعرجات. لا اشنو قلت لك؟ انا الضحك دابا ما كنضحكش، انا حيت انا قبيح في داري، انا مرتي دين تما دابا راهي كتسمع وما تقدش تنوض. واحد النهار قلبت على دين ما الصينية، انا داري قبيح فيها، مني نكون دوي معاك ما تفوتيش. واحد النهار ساد عليا، حيت انا الدار عندي جات قريبه للبحر، ساد عليا في الدار انا والمدام، دخلوا عندي شي بزنازه ديال الحشيش وديال الغبرة، قالوا لي غنخليو عندك، قالوا لي الحاج هشام غنخليو عندك هاد السلعة غنمشيو وغنجيو. خلاوها عندي، مشاو، هزيت منها شي لعيبة من الكاميوات، هزيت شي لعيبة خزنتها ليا وعطاوني 2 مليون. انا دابا ديك 2 مليون غنفرش بها الدار الفوق باش نتزوج، حيت المراة في الدار لتحت. قول لي اش بغيتي، الدار الفوق ولا تحت؟ انا واش نقول لك؟ الدار تبغي تسكني في الدار لتحت ولا الفوق؟ حيت دابا المراة لتحت، ولكن ماشي مشكل، كي جديدة وجديد ليه جده، بغيتي انت اللي تقولي فين باغا الدار لتحت ولا الفوق؟ عا لتحت اخويا، ما تبغيش القليز انا. ياك؟ لا راه ماشي صاحبي، راسك طالعين، راه عندي فيلا راه 4 درجات الفوق، فهمتي؟ شنو؟ عندي فيلا 4 درجات وكاين الجاج، فاش كطلع الجنب جاج داير ها جاج شي 5 درجات ولا. شوفي دابا انا علاش غنبغي لك تجي الفوق؟ علاش؟ الفوق فيه واحد البالكون زوين ومشمش، وفيه واحد الناموسيه بيضة كبيرة، وفيه واحد l'écran، واحد التلفازه، فيه داكشي، وفيه العافية، الدخان، العافية كتشعلي العافية كتبقى تسخنك بحال دوك الافلام ديال تركي، عرفتي؟ cheminée مع الماتي وليتي تشرح لينا، وليتي طاولي على راجلك ووليتي كتشرحي ليه cheminée ولا كامافينغا، ماشي مهم. لا ماشي مهم، حنا واخا يكون دين متفلفر دين نقضيو به، ولكن الفكرة توصل. ما دير دابا. قولي لي فين ساكنة انت باش غدا ان شاء الله خصني نجي عندك. غدا خصني باش نسالي من الجماعة، خاصني نجيب الطوموبيل ديال الجماعة ان شاء الله، غنجي عندك. فين ساكنة انت؟ نديرو شي قهوة. اي جماعة؟ انا في الجماعة ديال العونات. فين جات هاد العونات؟ حدا تاونات. ما لقيتيش في سلا جديدة؟ انا في السلا الجديدة كنخدم تما، عندي ماكينات ديال الخياطة، عندي واحد البيرو كبير. وعندي فيه بحال الشركة صغيرة داير فيها ماكينات ديال الخياطة، حيت كازا هزها الخياطة. قلت انا علاش السلا هي ما تهزاش الخياطة. وانا ما شريت فهمت. تقدي كنخدم في النعناع والخياطه راه انا ماشي زعما ما لا لا لا، كاينه كاينه كاينه. انا عندي investi، انا زعما خدام زعما. هادشي علاش باغي نزيد مرة اخرى، مو انا ما ندسركش. وتتي دخلتي لي الخاطري من اول لكنه مني دويتي، باينة فيك عبيطه، تتي باينة عبيطه باينه. شوية وصافي، ما كاين والو. شحال في عمرك بنتي؟ عندي ابا عندي 47. 47، تي راه خاصني نشوف لك مع مع علي بابا و40 حرامي. لا، خاصني نشوف لك مع الروبيو هذاك اللي ساكن حدا بلال العقاد. بزاف. 74 دابا انت قلتي عندك 47، 47 راه بحال 74، الا قلبتيها راه تولي 74. وهي اذا هادي. 47، انا عندي 28، انا موافق. شوفي غنتي. الرسول عليه الصلاة والسلام تزوج السيدة خديجة، هي عندها 40 وهو عليه عنده الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. صافي. شي قنعتيني قنعتيني، صافي صافي. شي السن مجرد رقم. مجرد رقم، مجرد رقم. وهادي اكثر واحد كيامن بها دابا حاليا ولا الظروف، السن مجرد رقم. الياس بابا. ولكن المشكل حنت العمر لا كان غادي ما غنقدروش نوقفوه. لا. ما لا. بيديناش نوقفوه، ولكن بيدينا نغيروا مخنا. نغيروا المخ ديالنا ونغيروا المخ بامكاننا ال caractère. نغيروه، اما العمر ما ونتعاملوا مع بإمكانناش المرأة نوقفوه. كأنها جزء كأنها جزء لا يتجزأ من المجتمع. المرأة دابا راه قضية. انا راه كنت كنبيع الشراب في 2012، كنت قريب دزت عند واحد قضية، ما شاء الله، واحد النزاهة، واحد الصرامة، واحد الهيبة. المرأة راه مرأة مغربية راه خاصها غير تقرا. شوف هي تقرا، يا الطبخ، هي تقرا في داكشي ديال القضاء ما شاء الله، وداكشي ديال الشرطة، وداكشي ديال الطيران، وداكشي ديال ال banquier.